وكله كلام، وانت جايبه حبه فلوس قدامنا علشان تزغللي. انا مش قادره، انا مش عارفه. احاول اعمل الحركه دي مره مرتين في الشهر، هتلاقي نفسك ما هي ما جاتش بالساهل وما بتجيش بالساهل ابدا. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا في احسن صحه واحسن حال وراحه بال، اللهم امين. وحشتوني جدا جدا يا بنات من اخر فيديو نزلته. شكرا جدا لدعمكم ليا، دمتم نعمه في حياتي، اللهم امين. ولو أول مرة تشوفيني، أنا حنان ودي قناتي. خدي لفة في القناة. لو عجبتك الفيديوهات ما تنسيش الاشتراك واللايك وتفعيل زر الجرس علشان توصلك كل الفيديوهات الجديدة والأفكار عندي بأمر الله، وتنضمي لعيلتنا الصغيرة. ازاي يا حنان نحوش ونوفر من مصروف البيت؟ يا ستي توفير ايه وتحويش ايه؟ بس نقدر على الأكل والشرب. ده تعليق جالي من واحدة من حبايبي المتابعين على الفيديوهات اللي فاتت. طبعا كلامك صحيح 100%. اكيد كنتوا مستنييني ارد واقول لا الكلام ده ما حصلش وانت ست مش شاطرة. ابدا ابدا. احنا ستات شاطرين وبنعرف نعمل كل حاجة واي حاجة، وفعلا اللي جاي على قد اللي بيروح. ولكن احنا لو اتبعنا خطوات بسيطة جدا هنعرف نوفر وندبر ونحوش مبلغ محترم من مصروف البيت، من غير ما نضغط على نفسنا ولا نضغط على الميزانية، وبأفكار بسيطة جدا وأفكار عملية ومتجربة وماشية بيها بيوت ومفتوح بيها ومتعمر بيها كتير وكتير. الطريقة دي بأمر الله هتوفر عليكي وهتخليكي تدبري وتحوشي قرشين حلوين جدا في خلال الفترة اللي جاية. تابعي الفيديو للنهاية وبأمر الله هتطلعي من الفيديو ده مستفادة. يا حبيبة قلبي، اللي بيبدأ بمبلغ بسيط. مش شرط ابدا ان انت تبدأي ان انت تحوشي في الشهر 1000 او 500 جنيه او حتى 300 جنيه. لو حوشتي في اول شهر 20 جنيه اضمن لك انك في الشهر اللي بعده هتلاقي نفسك ضاعفتي المبلغ 3 اضعاف، والشهر اللي بعده هتلاقي نفسك عملتي مبلغ اكتر واكتر. ولكن الشطارة ان انت تحافظي على المبلغ اللي انت وفرتيه في اول شهر علشان تعرفي تبني عليه مبلغ جديد، وعلشان تعرفي تستثمري في المبلغ ده، تعرفي بقى تدخلي بيه مشروع، تعرفي تشتري حتة ذهب، تعرفي تفتحي مثلا حصالة زي كده تلاقي فيها مبلغ محترم، تعرفي تشتري اي جهاز عندك في الشقة، تعرفي توسعي على نفسك. حافظي على ثبات المبلغ اللي انت بتشيليه، حتى لو كان المبلغ ده 10 جنيه. 10 جنيه هتعمل ايه؟ والله بتعمل حاجات كتير. انا من جنيه، من 2 جنيه بعمل مبلغ محترم. اخر الشهر باخد الفلوس دي وبصححها وباخد الفلوس الفضية وبنزل اشتري بيها الطلبات بتاعة البيت، سواء كان خزين او كان خضار. اي بند من البنود بنحاول نوفر منه، وان شاء الله حتى 20 جنيه ونشيلها كده على جنب هتنفعنا. بنعرف نحوش ونعرف نوفر، ولكن ما بنعرفش نكمل وما بنقدرش نستحمل ونفسنا مش طويل، واللي جاي على قد اللي رايح، وبيحصل ظرف بياخد اللي ورانا واللي قدامنا حرفيا. تعالي هقولك تعملي ايه. بصي يا حبيبة قلبي، اول ما تاخدي المصروف بتاعك سواء كان مصروف يومي، مصروف اسبوعي، مصروف شهري، ربنا يوسع علينا وعليكم، قولوا امين. ما ننساش اللايك يا بنات علشان اللايك هو اللي بيرفع الفيديو. خدتي خلاص المصروف بتاعك يا حبيبة قلبي، هتشيلي منه أي مبلغ، إن شاء الله حتى يكون مبلغ بسيط، 10 جنيه، 20 جنيه، 5 جنيه. اوعي أبدا تستهوني بيها. هتلاقي نفسك على آخر الشهر عملتي مبلغ محترم، إن شاء الله حتى 200 جنيه، 300 جنيه. هتبدأي تشيليهم في حصالة، يا إما هتشيليهم في حتة بعيدة عن إيدك، يا إما هتشيليهم مع حد من قرايبك تكوني مأتمناه ويكون السر معاه محفوظ. يا حبيبة قلبي، الناس اللي عملت فلوس والناس اللي عملت بيوت والناس اللي لبست ذهب عملت كده برضو، ما هي ما جاتش بالساهل وما بتجيش بالساهل لازم ابدا. تضغطي على نفسك وتشد على نفسك شوية، ولازم تحط قدامك هدف. لو مش قدامك هدف عمرك ما هتوصلي لأي حاجة. واللي بتضحك على نفسها دلوقتي وبتقولي انا قدامي هدف ومش عارفه جايبه حبه فلوس قدامنا علشان تزغللي عينين الناس، والله العظيم ابدا. انا بحفزك وبحفز نفسي. كل يا حبيبه قلبي بتبصي بتلاقي معاكي مبلغ بتحبي ان انت تكبريه، بتحسي نفسك ان انت عايزه توصلي لمرحله اعلى منه. انا دلوقتي معايا 100 جنيه، نفسي اوصل ل 200 جنيه، نفسي اوصل ل 500 جنيه، نفسي اوصل ل 300 جنيه، نفسي اوصل يبقى معايا 1000، 2000، 10. والله العظيم ربنا هيكرمك وربنا هيديكي. اوعي ابدا تسمعي للكلام اللي جوه نفسك اللي بيدور دلوقتي وبيقولك انا طول عمري بعمل وعمري ما عملت حاجة، انا طول عمري بعمل وبيجي ظرف ياخد اللي ورايا واللي قدامي. لما بتشيلي مبلغ من المصروف بتاعك، اي ظرف بيحصل معاكي يا حبيبتي بتلاقي معاكي مبلغ وبتعرفي تتصرفي بمنتهى السهولة. ولكن لو انتي جيتي على نفسك وحوشتي مبلغ
وما استمرتيش على الموضوع ده وصرفتي الفلوس اللي معاكي مع اول ظرف وما كملتيش وحسيتي بيأس وحسيتي بضعف، عمرك ما هتعملي حاجة. لازم تبدأي، لازم البداية تكون دلوقتي حالا. اي فلوس معاكي في البوك بتاعك دلوقتي حالا، تجيبي بطرمان عندك، تجيبي ازازة عندك، تجيبي حصالة من تحت بلاستيك حديد ايا كانت، تحط فيها المبلغ ده وتحاولي ان انت تحافظي عليه وتحكمي نفسك كده في المصاريف. لازم تحكمي نفسك في المصاريف. كلنا عايزين ناكل، كلنا عايزين نشرب، كلنا عايزين نلبس، كلنا عايزين نخرج، كلنا عايزين نتفسح، ولكن في حاجات اولى من حاجات. لما تحتاجي مبلغ وتمدي ايدك لحد بتكون الموضوع صعب جدا، ولكن لما بتوفري وبتدبري بيكون الموضوع بالنسبة لك سهل وبيكون تعود. والتوفير قرار هناخده كلنا مع بعض، من الكبير لأصغر طفل في البيت. ازاي هنحرم ولادنا والطريقة دي صعبة واحنا كده هنيجي على نفسنا؟ والله ابدا، كله بيمشي وكله بيعدي وكله بالتعود وبالرضا بينا وبين الولاد وبالكلام معاهم بالتفاهم، كله بيجي. تمام يا حبايبي؟ تمام. بعد كده هقولك على طريقة التوفير مثلا في الخزين. هديكي مثال بسيط جدا. خلي عندك كيلو سكر زي ده، رحت اشتريتي كيلو سكر، تمام. انا مثلا في الشهر بايه بتصرف ب4 كيلو سكر، بصرف بيتي ب4 كيلو سكر، فهجيب كيلو سكر منهم، تمام، وافتح كيلو السكر كده. هو كيلو السكر مفتوح بالمقلوب بس يلا ما تاخدوش في بالكم. هنجيب كوباية زي كده ونبدأ نعبي منها كوباية من كيلو السكر. كيلو سكر واحد شلنا منه كوباية في 4 كيلو، هل هتفرق معايا؟ والله ما هتفرق معايا ولا أي حاجة. واجيب بطرمان زي كده واحط فيه كوباية السكر دي، تمام. احاول اعمل الحركة دي مرة مرتين في الشهر، هتلاقي نفسك بعد 4 شهور البطرمان ده اتملى معاكي خير. هتعدي شهر من الشهور اللي جاية من غير ما تشتري سكر. ده وحش؟ ده مش وحش برضه يا حبيبة قلبي. في البقوليات، في اي حاجة بتشتريها، حاولي ان انت توفري، حاولي ان انت تدبري ان شاء الله حتى حاجة بسيطة. طب هو ده اللي هيعمل فلوس؟ هو ده اللي هيعمل ذهب؟ هو ده اللي هيعمل بيت يا ست روحي؟ ده اي كلام والله العظيم ابدا. هو ده اللي بيعمل فلوس، وهو ده اللي بيعمل بيوت، وهو ده اللي بيعمل ذهب، وهو ده اللي بيستر بيتك. ان شاء الله حتى تكون انت بتستلفي وهتمنعي السلف، فده بالنسبة لك انجاز. ان شاء الله حتى تكوني انت عليكي ديون وسددتيها من الموضوع ده، فده بالنسبه لك انجاز. ان شاء الله يكون عليكي قسط جهاز وخلصتيه، فده بالنسبه لك انت انجاز. حاولي بقى ان انت تقفلي حنفيه السلف والدين وتفتحي حنفيه الخير. حاولي ان انت تقفلي حنفيه الاسراف وتفتحي حنفيه الادخار اللي هتملى بيتك خير، هتخليكي تتعودي. لازم تكون عندك هدف ثابت وهدف واضح عايزة توصلي له. ان شاء الله حتى تكتبيه في كراسة، اكتبي في كراسة الهدف اللي انت عايزة توصلي له. مش غلط ولا عيب ان انت تحلمي وتخططي للحلم بتاعك. ما هي الشركات بتعمل كده والمصانع بتعمل كده واي حد بيبدأ مشروع بيعمل كده. بيتك هو اهم مشروع في حياتك، لازم تخططوا له كويس ولازم تدبروا له كويس. كنت لازم اقول لكم الكلمتين دول علشان اقول لكم ان مفيش حاجة مستحيلة، مفيش حاجة اسمها مش هيحصل والموضوع صعب. والله ناس بتعمل من 5 جنيه ومن 10 جنيه ومن 20 جنيه، من اي حاجة بتعمل من الهوا، بتعمل من الفسيخ شربات زي ما بيقولوا. حاولي انت توفري وان انت تدبري ان انت تمشيها اكلات اقتصادية على اكلات لحوم، ان انت تمشي بيتك بنظام وباسلوب، بورقة وبقلم، تكتبي وجبات الفطار، وجبات الغداء، وجبات العشاء، تكتبي انت بتصرفي كام وبتصرفي في ايه وعلشان ايه، تعرفي الشهر اللي بعده ايه الحاجات اللي ضيعتيها ما كانش لازم تضيعيها، وايه الحاجات اللي ممكن توفري منها وتدخري منها ان شاء الله 50 جنيه. حاولي من كل بند من البنود سواء كان لحوم او خزين او منظفات او خضار ان انتي تدخري من كل بند ان شاء الله 50 20 10 جنيه وتشيليها في حصالة يا حبيبتي، والله هتنفعك. هتجمدي الفلوس دي هتلاقي معاكي مبلغ محترم. طب يا حنان دلوقتي الدهب غلي، هنشتري دهب ازاي؟ ده الدهب عدى ال5000 جنيه والموضوع صعب علينا جدا. والله ما في حاجة صعبة أبدا يا بنات، والله كل حاجة بتيجي مع الصبر ومع التعود. إن شاء الله كل سنة، مش هكدب عليك وأقولك كل شهر، إن شاء الله كل سنة اشتريتي نص جرام دهب، هل ده وحش؟ والله ما وحش أبدا. إن شاء الله كل سنة عملتي مبلغ اشتريتي جهاز كان نفسك فيه في الشقة، هو ده وحش؟ ده مش وحش أبدا.
ان شاء الله كل سنة عملتي مبلغ وحاولتي ان انتي تكبري وتعملي مشروع لبيتك ولجوزك وتفتحي باب رزق ليكي ولولادك جديد. هل دي حاجة وحشة؟ والله ما حاجة وحشة ابدا ان يكون عندك ستر لبيتك ولولادك ولجوزك، وان يكون عندك هدف، وان يكون عندك طموح. وطبعا القرار ده هناخده مع بعض كده جماعي. اوعي تشيلي مسؤولية حاجة لوحدك، هتتعبي وهيكون عليكي ضغط، وان شاء الله بامر الله ربنا هيقف جنبك. القرار وابداي من دلوقتي، ابداي دلوقتي حالا. شوفي ايه الفلوس اللي معاكي، بلاش تقعدي وتسمعي للفيديوهات وتحطي ايدك على خدك انا مش قادره، انا مش عارفه، الموضوع صعب. طب ما هو اللي جاي على قد اللي رايح. والله مهما يكون الدخل بتاعك اكيد دلوقتي هتلاقي معاكي 2 جنيه فضه. فتشي كده عندك في درج من ادراج المطبخ، فتشي عندك في البوك بتاعك او في الشنطه بتاعتك اللي بتنزلي بيها، هتلاقي معاكي مبلغ ان شاء الله حتى يكون مبلغ صغير. ابداي دلوقتي حالا، بلاش تأجلي في موضوع التحويش وموضوع التوفير. أجلي موضوع المصاريف بس ما تأجليش موضوع التحويش. حوشي دلوقتي حالا، ابداي دلوقتي حالا. مفيش حاجة اسمها الوقت عدى، مفيش حاجة اسمها الوقت راح. ابدأي وحفزي نفسك بنفسك. انا حابة ان الفيديو ده يكون تحفيز ليكي بانك تعملي حاجة لبيتك ولولادك مهما كان سنك، كبيرة صغيرة، لسه ام جديد، معاكي اطفال كتير، معاكي اطفال قليل. والله اي مبلغ بتوفريه هو اللي بيسندك، وهو اللي بيخليكي كده راسك مرفوعة، وهو اللي بيخليكي كده عارفة تتحركي وتروحي وتيجي من غير قلق ومن غير ما تحسي ان انتي اقل من اي حد. هتلاقي معاكي خير كتير وهتعرفي تعمري بيتك بالخير. ربنا يوسع علينا وعليكم، قولوا امين. اتمنى الفيديو يكون عجبكم، ولو عندكم اي سؤال او اي استفسار، والله عندي فيديوهات كتير جدا بتتكلم عن التوفير في كل البنود وفي كل حاجة، وازاي تمشي بيتك وازاي تمشي ميزانيتك، حتى لو ميزانية يومية، ميزانية شهرية، ميزانية اسبوعية. تابعي معايا القناة بأمر الله تطلعي من الفيديو ده ومن الفيديوهات اللي جاية مستفادة، يعني مستفادة. اتمنى الفيديو يكون عجبكم، واتمنى تقولوا لي على رأيكم في التعليقات، حابين الفيديوهات اللي جاية تكون على ايه، واكتبوا لي رأيكم في التعليقات في الفيديو. واكتبوا لي كمان حابين الفيديو اللي جاي يكون عن ايه، واكتبوا لي رأيكم في موضوع التحويش والتوفير. هل هتبداي معايا دلوقتي ولا هتأجلي ولسه هتفكري؟ ما تفكريش كتير. دمتم في امان الله ورعايته وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.